الفيديو الثالث للعملاق شلون يا شباب؟ لك ضرب الموبايل على كيفك اخويا، ما راح ناخذ الخانة مالتك، على كيفك حبيب قلبي. تحياتي لجناية الصفر، هذا فحل.